انت ما كتعرفش الله، ما كتعرفش الرحمة ديالو. باز صاحبي، قسما بالله الا عمر شي واحد ما provoquاني بحال هكا. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتكم عالم فاتي. ما تنسونيش من لايكات وتعليقات بخصوص الموضوع. نخليكم مع الفيديو، فرجه ممتعه. ماشي cute، ماشي اللي خرج داك الصحفي ديال دوزيم ركب على الموجه، غير طلع، غير شاف story خرج دار هذيك المسالة تيشرح فيها عقاب انت شكون اللي قال عقاب؟ انت بعدا الحاس ديال دوزيم، ما يمكنش تهضر على هاد المسالة ديال الدين وداكشي. ما يمكنش تجي تقري واحد الانسانيه، واحد خلالك دوزيم وقال لك بغيت طريق الله، وتجي انت باقي كتبكي باش يرضاو عليك دوزيم. مني قلنا عليك وانت كتبكي باش دوزيم يلقاو لك شي برنامج وكذا، تيعطيوك هذاك الشيء المسابقات والاجيال. كبرتي لنا اجيال كلشي مشكرف. ما يمكنش تجي تقرينا انت الانسانية وانت كتبوس لسليم الشيخ يديه والعرايشي يديه. ما يمكنش اصاحبي، impossible. هاد الجوج حوايج ما كيتجمعوش. اخرج تجي تقول الدين cute، انت حتى العلاقات الرضائيه قلتي لبنادم لا خصكم تدخلوا سوق راسكم. استخسرتي في بنادم حتى يقول لا على العلاقات الرضائيه. هذا ماشي الحيس، هذا ماشي الحيس، هذا ماشي باش ترضى عليك دوزيم، هذا ماشي دين cute. كتستغل العيبات مرة مرة في الدين باش تبان راه لا راه الوسطيه. لا، الوسطية في الدين ماشي ديالك، وسطية عند العلماء السلف وعند الفهم ديالهم وكذا. ما غاتجيش نتايا بدوزيم ديالك تورينا حنا الدين، ما يمكنش. امينوك اهبيل جبدني انا انت اهبيل اصاحبي. صحاب لك الرحمة الله يا ستار لايت ولا ما عرفت شنو هذاك الشيء. صحاب لك الرحمة الله يا فاش كيدوروا لك اللجنة ديال The Voice كاملين. او سيدي ربي كيبغيني. لا لا، الرحمة الله في القران، وما نرسل بالايات الا تخويفا. اما سميتو داك صوفيا طالوني ولا هذاك الشيء، صحاب لكم ندخلوا معاكم لهذا العالم. صوفيا طالوني بعدا راه خصني راه زعما درتي فيديو كتسب وداك الشيء سبان خيب باش تجرح بنادم، زعما داك السبان الخيب بحال شاد عليه شي دليل، وفي الاخر ما بان الفيديو احمق ما كتسب وصافي. تشفيت انايا الرئيس ديال السبليون ما تشفاش في ضحايا الحوز، ويجي واحد اعتزل المركز السينمائي واعتزل مهرجان مراكش يجي يتشفى في ضحايا الحوز، كيجمعها المخ هادي. وانت مني بغيتي تسبني السي صوفيا طالوني، السي لاله صوفيا طالوني، مني بغيتي تسبني في مقطع قول لي غير اسيرة صوفيا طالوني، انا غنتقلق، حيت راه صوفيا طالوني ولات معيوره اصاحبي. راه الا بغيتي تقلق شي واحد كتقول ليه سيره صوفيا طالوني، ما عندي باش نرد عليك اصاحبي، ما كان ماشي نفس اللعيبة. ما واش كاين شي واحد كيفتخر بصدره مؤخره وتيقول حقوقي وكذا، والصفحات كينفخوا ليه في الباره وكتلقى فيه الخير اكثر من بناد. وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. راه واخا دير الخير بنيفك، العلماء ديال الدنيا والدين كيديروا الخير وتيصليو ويقولوا يا ربي قبل لينا هذا الخير هذا. ماشي انت كتجيب بنادم تصايب ليه سنان ومخ قرون وتجيبو تقول كنتهلا في خوتي المغاربة. تاش من خير باش من فلوس باش تشكر فات الوقت، ولكن غيبقى الحق حق. وهاد الناس ديال الحوز فاش كنت انايا ممثل وكنا كنمشيو نصوروا في المناطق ديال سميتو ديال هاد الحوز وديال شيشاوه ورزازات وداك الشيء، ملي كيقلبوا عليا كنريحش مع الممثلين. انا ملي كيقلبوا عليا كيلقاوني مريح مع هاد الناس، داير دكه ديال اتاي ومريح كنهضر معاهم وداك الشيء، نجي انا نتشفى فيهم. هاد الناس ربي دار لهم تاويل الخير، فجر ليهم الانهار اللي ما كانوش، مشاو ناس ضحايا، شي كيضحي على شي، ابتلاء للمؤمنين وعقاب للمشركين وموعظة للاحياء. هاد الناس هادو دار لهم ربي تاويل الخير، ربي اللي عالم على الخير، رب الخير لا ياتي الا بالخير. كتهضروا بحال ربي زهق ليه هادشي من يديه، يعلم كل شيء. وبغانا حتى حنا نيت نتحركوا في المدينة نمشيو نشوفوا داك المغرب المنسي. وبغى داك الموسم الشركي اللي في مولاي ابراهيم يريب، ما يبقاش ليه الاثار. نوضوا عاودوا مولاي ابراهيم اخر جديد. كنظن انايا 10 دقائق في هذه المسالة باش يوضح كل شيء، ما يجيش واحد صحفي ديال دوزيمي ويقرينا احنا الانسانية وباقي لحاس، ما يجيش واحد متحول يغضب رب العالمين ويجي قلنا كندير الخير وراه ربي فيا الخير اكثر، ما تجيش راقصه تبدا تستيلى علينا، تبدا تعطينا الموعظه، ما يجيش واحد نافخ شواربو يبدا يقول لك سميتو، ما يجيش قنانه ولا ما عرفت. الا بغيتي سمياتهم ولات، الا بغيتي تقلق شي واحد كتعيط ليه بسميات هادو، اجي فلان راه كيتقلق، هذا اش تسب فيهم؟ هذا شنو غتسب؟ ما فيناش الحيس وما فيناش داكشي. اي موقف بان لا من الدولة لا من شي لعيبة بانت زوينة كذا كنأيدوها وكذا، اي حاجة ما عجباتناش كنقولوا لا ما عجباتناش، ولا نخشى في دين الله لومة لائم. وما كنحبوا المغرب وكنحبوا المغاربة، وباقي بنادم باقي تيبغيك بواحد الطريقة في شكل، باقي بنادم تيقول لك ما تسوقش سير كذا راك في ابتلاء، راه ما حصلنا هاربين بتبرعات، ما حصلنا تبتلينا في قولة حق في زمن قل فيه قول الحق، ولكن باقي الرجال الحمد لله. والله يرحم ضحايا الحوز مرة اخرى، وهذوك راه احبابنا، هذوك راه احبابنا وحباب الله. وراه كنت قلت في واحد المقطع فاش خرج ممثل دار مشهد اباحي، كنت قلت في واحد المقطع بركة علينا من هذا الشيء، حيت هو قال لنا راه غير فن هذاك والشخصية، دار مشهد اباحي ووصفه بالفن والشخصية. قلت لهم بركة علينا من هذا الشيء، راه ربي واقف مع، راه ربي حافظنا غير بالبركة ديال حفاظه القران والناس الكبار وسميتو وذوي الاحتياجات الخاصة ديال هاد البلاد المهورين اللي معاهم الحياة والابتسامة. ربي حافظنا عباد والله. هاد البلاد عندنا في شي كنحس بشي plan في هاد سبحان الله، البنادم ولد البلاد كيحس بهاد العيب. عمري نهز الراية ونبدا نتصور وا سبايدر مان وحنايا كنبغيو المغرب وموطيني، ها هي موطيني disque مزيان فيها موطيني ارتبط ب، يعني انا بغي يضحك عليك الاعلام دغيا، ما تبقاش اخويا. الله يجازيك بخير. الناس اللي فهموني راه فهموني الله يسهل عليهم، الناس اللي ما فهمونيش وتقدموا مع الموجه الله يجازيك بخير اخويا، الله يرضي عليك. ما تتبعش الصفحات والصحافة ديال الجدريال والقنوات اللي كيبغيو يبانوا ملائكة، ما تتبعهمش راه غيمرمدوا لك وجهك في التراب. راه انا كون لقيت فيهم الخير كون بقيت تما. راه هاد الناس كلهم جحود، راه كلهم جحود يا اخي، والله لن تجد الا الجحود. وربي سبحانه وتعالى غينصر الحق، وبقى في كلمة الحق وبقى زوين و عيش مع راسك. كتلعب شي حاجة لعبها، كدير شي حاجة عيش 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 مع راسك، وترجى رحمه الله. صافي هذا ما كان، وسمحوا لي الا طولت، وتحياتي. دابا عاد قوى الموقف بزاف، نسأل الله السلامة والعافية، الله يرحم الناس، وحبي لكم، تحياتي. خوتي كنوصلوا لنهاية الفيديو، كنشكركم على حسن المتابعة، وإلى الفيديو القادم إن شاء الله. مع السلامة.